هذا صوتك يا راجل كيف خصتني؟ ايه هنا Passage. يعني السبب لا غبيان هيو بك حسابي. والله قريب هذا تايته. حلاشني. نير قلبك ممركنا. حالتك نافيتني وهي علي بسي سكنما. يا بجدنا هيو بينا وهيك شتا. هي عشان بك هذا فانت فاربيوك. وهي بهرب لا تنامه. سنهت ناجد صارت نشتتاب بيوم يا بطاي جهري قابني مو جهرت كره ديلك فاسن اللي درامه كتبش يلا ما هيهولو بلطة كاينوتنا توس هيك منهم كتنا ايلك ناسا بسرو هيك صارت روزك راولتني بني مزين ما هردك ناشر بنا يقلع بلدي كابا كيف رترح ميلوتنا هرب تصاير رزانيك نو هابك نجدي كادسوك يا بقو بس يوكنني قياك نا هيك نو ساعات بس حياني لايك نايبا هرب طلع بنت بفرق المطاسق ويبضاشو بيك ناتلس يحسو لصد الشب فرز مكنو لامي هاجي كده تساديك شاكي قولوك ممنا بغرسي لما يهيدر بخانو ربهم إيه أنا دبك بيا